بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإسلام وهدانا إلى صراط مستقيم، وجعلنا أوطانا نعيش فيها بكرامة وأمان. الحمد لله الذي شرفنا بخدمة القرآن المجيد وجعلنا من أمة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. أيها الأساتذة الكرام، أنتم ورثة الأنبياء، وأيها الطلاب الأعزاء، اجعلوا القرآن نور حياتكم. اليوم سأحدث عن موضوع و14 من أغسطس، اليوم الذي نالت فيه باكستان حريتها. في مثل هذا اليوم 14 من أغسطس قبل 78 عاما أشرقت شمس الحرية على أرض باكستان. لقد كان ذلك اليوم نقطة تحول في تاريخنا، يوما لله فيه الاستقلال بعد سنين طويلة من الكفاح والتضحيات الجسيمة. لقد قدم أجدادنا دماءهم وضحوا بأرواحهم وتركوا أموالهم وديارهم طلبا للحرية وابتغاء لرضا الله. وكم من أم ودعت ابنها شهيدا، وكم من طفل فقد والده في سبيل أن نحن اليوم أحرار. قال الله تبارك وتعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وهذا وعد من الله أن من بذل جهده وجاهد في سبيله فإنه ينال الهداية والنصر. أيها الأحبة، أيها الأساتذة الكرام، أيها الطلباء الأعزاء، الحرية ليست مجرد علم نافع أو نشيد ننشد أو ألوان نزين فيها شوارعنا. الحرية مسؤولية وأمانة، وواجب علينا أن نحافظ على بلادنا كما نحافظ على أزواجنا، وأن نعمل بجد وإخلاص، وأن نحارب الفساد بكل أشكاله. يا أبناء باكستان، إن بلدنا أمانة
في أعناقها ومستقبله بأيدينا، فليكن شعارنا الإيمان، الاتحاد، الانضباط، كما أوصى قائدنا محمد علي جناح رحمه الله. وفي الختام هذه الخطبة، هذه الموضوع، فنشكر الله على هذه النعمة العظيمة، ونهايد أنفسنا أن نكون مخلصين لوطننا مدافعين عن أرضه، عاملين على رفعته وازدهاره. باكستان حية ما حيينا، باكستان خالدة بعون الله. باكستان زنداباد، باكستان باقي الأمان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.